la fonction si. Utilisez la fonction si pour effectuer un test sur des valeurs et des formes. Synthèse. Si, entre parenthèses, test logique, point virgule, valeur vraie, point virgule, valeur faux. هذه هي لا فورميل ديال لا فونكسيون سي، وهنا خصكم تردوا البال الا نقصتي حاجه وحده ما غتخرجش لك لا فورميل. خصكم تردوا البال مع لي بارونتيز يعني الاقواس ومع لي بوين فيرغول وما يكونش ليسباس. دابا غندوزو لي ديفينيسيون ديال هاد لا فورمول. اول حاجه تيست لوجيك représente toute valeur ou expression qui peut prendre la valeur vraie ou faux. بمعنى شنو هو التيست لوجيك؟ لو تيست لوجيك هو الشرط اللي غيحقق بيه داك لا فالور، سوا داك لا فالور فري او بيان لا فالور فو. يعني لو تيست لوجيك هو الشرط او لا الكونديسيون اللي غنخدمو عليه. ديفينيسيون تاني هو la valeur vraie. Val vrai est la valeur qui est renvoyée si le test logique est vrai. La valeur vraie هي القيمة vrai أو الصحيحة إلا ملي تتحقق لينا الشرط، يعني هي القيمة إلا تحقق الشرط هي القيمة صحيحة. دابا la valeur faux. La valeur faux est la valeur qui est renvoyée si le test logique est faux. يعني la valeur الخاطئة اللي تيتحقق الشرط اولا ملي ما تيتحقق الشرط هذيك لا فالور اللي خصها تكون يعني عكس الفغي هي لا فالور فو. Dans l'onglet formule, appuyez sur insérer une fonction. Une boîte de dialogue ouvre. Cliquez sur si. هنا غنطبقو sur un PC كيف ما قلنا. اول حاجه الا بغينا نديرو لا فونكسيون سي اول حاجه تنمشيو للفورمول وتنمشيو انسيري اون فونكسيون اللي على اليسار. من بعد تخرج لنا لواحد لا بواط دو ديالوغ اللي هي هذه، تنمشيو تنقلبو على سي. في الغالب تكون في الفوق، الا ما لقيناش تنقلبو عليها تتلقاوها اون فوا تتكليكي عليها تتعطيك هاد لا بواط دو ديالوغ اللي فيها تيست لوجيك فالور فري فالور فو. دابا باش غنفهموا هاد لا فونكسيون اكثر غندوزو لواحد ليكزارسيس براتيك اللي غيبين لينا كيفاش غنستعملوا هاد لا فونكسيون. هذا هو الطابلو اللي غنخدموا عليه ليكزارسيس. طابلو متمكن من لو نون لا نوت او لوبسيرفاسيون. السؤال هو accordé admis pour les notes grand à 10 sinon non admis. يعني لي نوت اللي كبر من 10 ندير لهم admis sinon او العكس ديالهم non admis. اول حاجه غنمشيو لوبسيرفاسيون وغنحطو الكيرسور غنمشيو فورمول غنكليكيو على انسيري اون فورمول غنقلبو على سي غنكليكيو عليها وغنكليكيو ابري على اوكي. غطلع لينا هاد لا بواط دو ديالوغ. غنحطو وحده لا كاستيون باش يبان لينا عندنا admis pour les notes grand à 10. اول حاجه في تيست لوجيك بغينا لا نوت يعني غنسيليكسيونيو لا نوت. ملي هو التيست لوجيك يعني هو الشرط عندنا هو لا نوت خصها تكون كبر من 10. يعني الشرط عندنا لا نوت كبر من 10 غنسيليكسيونيها وغنديرو كبر. انا استعملت هنا الكلافي فيزوال غنديرو اكبر اكبر من 10. يعني ملي درنا اكبر غنكتبو 10 يعني اكبر من 10. الا كانت لا نوت كبر من 10 شنو خصنا يكون؟ يعني خصو يكون ادمي هو لا فالور فري ولا لا فالور سي فري. غنمشيو لهاديك الخانه ديال لا فالور سي فري وغنكتبو ادمي. يعني الا تحقق الشرط وكان كبر من 10 يعني خص يكون ادمي. العكس ديالو ولا لا فالور سي فو اللي هي نو ادمي.
كما عندنا في السؤال سينو نون ادمي، يعني العكس، الا ما كانش ادمي غيكون نون ادمي. غنمشيو لا فالور سي فو وغنكتبو نون ادمي. قلنا لا نوت كبر من 10 ادمي او بيان اولا العكس نون ادمي. دابا غنفاليديو اوكي. كيف ما تشوفوا كتبت لينا ادمي في لوبسيرفاسيون. دابا غنجيو اليمين ديال الخانه تيبان لينا هذاك البلوس وغنجليسيو يعني غنجرو. شنو بان لكم؟ ادمي ادمي نو ادمي نو ادمي. الا رجعنا شنو غنلقاو؟ 15 و 12 ادمي، يعني راهم كبر من 10. مي 9 و